مش طبقا للبروباجندا اللي انت عاوز تقتل اطفالي، انت عاوز تغتصبني، انت ما العالم كله شايف بقى. هي طالعه بتقول ايه؟ اسمعني في اللحظه يا حبيبي أيوة. هي طالعه بتقول ايه؟ هو السيسي ما يفتحش الحدود للغزاويين يهربوا يطلعوا على اوروبا ولا امريكا؟ ايوه سلامة امك يا بنتي، دي مش واحده مش فاهمه الحقيقه. لو هي مش فاهمه الحقيقه ممكن تسال ايه اسباب الضرب، هو ليه الغزاويين بيعاملونا كده؟ انما جايه بنت المتنكه تبعت الرساله افتحوا الحدود لاهل غزه نهجرهم ونرتاح منهم. دي بقى لازم رسالتك تكون قويه ليها، تطلع دين ابوها. لما تسمع حاجه زي كده لازم يطلع دين ابوه، مش احنا يا متنكه اللي هنهرب، والناس مش الفلسطينيه اللي هيهربوا يا متنكه. راحت قايله ايه؟ طب اشمعنى الاغنياء بتاعتهم هم اللي بيهربوا وهربوا في الاسبوعين اللي فاتت؟ يا مره يا بنت يا عم، دي شغاله مع الصهاينه، بنت دين كلب طابور خامس. لا هي